ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير، وحشتوني جدا جدا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. لو اول مرة تشوفوني، انا ياسمين ودي قناتي. لو عجبكم الفيديو ما تنسونيش باللايك، تشتركوا في القناة لو لسه مش مشتركين، وكمان تفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم اشعار بكل فيديوهاتي. وكمان ما تنسيش الكومنت الامر اللي هتصلي بيه على الرسول. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. وامانة بيني وبينك ليوم الدين، لو عليكي صلاة دلوقتي وقفي الفيديو صلي وبعد كده كملي الفيديو. ويلا بينا نبدأ الفيديو ونقول بسم الله. عنوان الفيديو النهاردة مختلف تماما. انتوا عارفين ان قناتي اغلب الفيديوهات اللي عليها فيديوهات للتوفير والميزانيات والكلام ده، ولكن السؤال ده اتكرر اكتر من مرة، يعني اكتر من 50 مرة على الواتساب عندي، على القناة عندي، على قناتي التانية. ياسمين، ازاي يا ياسمين اكون يعني علاقتي الزوجية بيني وبين زوجي علاقة ناجحة؟ ياسمين انا بعاني، ياسمين انا بيتي بيخرب، ياسمين انا مش يعني نفسيتي تعبانة، اعمل ايه؟ طبعا دي اول مرة اتكلم في مواضيع زي كده في القناة، فانا هحاول اديكوا نصايح بسيطة جدا، والله ما هخترع ولا هقول حاجات خزعبلية، ولكن فعلا انا الحاجة دي بشوفها يوميا في شغلي. عايزة اقول لكم حرفيا المكان اللي انا شغالة فيه اغلب الناس اللي شغالين في المكان وليكن نص المكان منفصلين. ليه؟ والله يعني كل واحد فيهم شايف نفسه المظلوم. الست شايفة نفسها هي اللي مظلومة، والراجل شايف نفسه مظلوم، وفي الاخر مين اللي بيضيع في وسطكم؟ الولاد. يعني انت مظلومة، هو مظلوم، اتفلقوا. انتوا بتضيعوا ولادكم في الاخر. يعني الفكرة مش فكرة لا انا ممكن اتنازل وانت ممكن تتنازل، عشان في ناس احنا جبناهم للدنيا هيتظلموا. ليه كل واحد باصص لنفسه؟ فانا هوديكي كده بيزك، يعني قاعدة كده. لو القاعدة دي سليمة والعمدان طالعين سلام، البيت هيعلى. القاعدة بايظة والعمدان مشروخة وبصي والاساس مش صح، كل البيت ده هيقع ويتهد على دماغكم كلكم، والله بما فيهم الاب الام الاولاد، كله هيدفع الثمن. فانا هقولك على كام حاجة صغيرة مش هطول عليكم. اول حاجة، اكتر حاجة بتخرب البيوت ان انت تقعدي جنب واحدة صاحبتك تتودودي معاها. السر اللي يخرج ما بين اتنين، يعني انا وزوجي ما بيننا سر، جت اختي قلته لها او قلت لها جزء من السر، مامتي قلت لها جزء من السر ده، صاحبتي قلت لها جزء من السر ده، هيبقى سر؟ لا طبعا. ليه انتي بتخرجي حياتك الشخصية بره البيت؟ البيت ده مش ليه باب؟ اي حاجة ورا الباب دي تبقى جوه الباب، تفضل ورا الباب، مفيش حاجة تخرج ورا الباب. انا هفتح باب الشقة اخرج منه، انا خارجة لعالم تاني، رايحة اشتري طلباتي، رايحة شغلي، رايحة ازور اهلي، رايحة اخرج مع اصحابي، حياة تانية. دي حياة ودي حياة تانية. فما نخلطش الامور ببعض، ما خلطش بيتي بحياتي بره البيت. دي حياة ودي حياة. ده من ضمن الاسباب الودودة، اللت والعجن اللي ملوش اي لازمه، ان انت تقعدي ترغي مع صاحبتك تتصلي بيها، اصلا انا النهارده هتغدى كذا وجوزي ساب لي مصروف كذا وكمان جوزي النهارده مثلا كان جاي بوزه قد كده شبرين. ليه تحكي لها؟ هي مالها تعرف انت جوزك مبسوط ولا متضايق، ولا انت متضايقه ولا مبسوطه؟ المفروض ان علاقتك بصاحبتك ازيك، عامله ايه، الدنيا حلوه، ولاد اخبارهم ايه، عاملين ايه، مذاكرتهم كويس كده. ده الكلام الطبيعي اللي يتقال، سؤال طبيعي كده عن صحتك عن احوالك وخلاص. لكن علاقتك بينك وبين زوجك دي علاقة سرية، ما ينفعش حد مهما كان على وجه الارض ان هو يعرف ايه اللي بينك وبين زوجك، مبسوطين، متضايقين، متخانقين، مقطعين بعض، شادين شعور، ما فيش حد ليه حق ان هو يعرف حاجة زي كده عنكم. طيب ناس كتير بيوتها خربت برضو من ورا برضو ان انا اروح احكي لصاحبتي انا زوجي عصبي، ومثلا ما بيحبش الحاجة الفلانية، وبيحب الاكلة الفلانية، بيحب اللون الفلاني، بيحب البارفان اللي ريحته حلوة. بقولك النهاردة عيد جوازنا، ما تيجي معايا مثلا ننقي هدية لزوجي. انت بتعرفي صاحبتك ذوق جوزك ايه،
وبيحب ايه وبيكره ايه، واللون المفضل عنده ايه، والبارفان المفضل عنده ايه، والطقم المفضل والمكان المفضل. انت مش خايفة ان صاحبتك دي حتى لو كانت متجوزة، ما تقوليش دي متجوزة ومعها جوزها والله اغلب الخراب والمشاكل والمصايب اللي شايفاها على اليوتيوب وحواليا بسبب الستات المتجوزة. ما تقوليش دي جارتي متجوزة، لا يا ماما هتبص على جوزك، ما هي عرفت، يعني عرفت عيوبه ومميزاته، بيحب ايه بيكره ايه، خلاص عرفت الراجل ده عايز ايه. ممكن تخش له من الناحية دي تلفت نظره، جوزها مش عاجبها بقى، مش طايقاه، فبتدور على حد تاني غيره، فخلاص بقى لقيت ان جوزك ده المناسب ليها. هنا بقى مداخل الشيطان. اوعي تفكري يعني تحكي اي حاجة عن جوزك. اصلا هي مالها تعرف جوزك بيحب ايه ولا بيكره ايه ولا طباعه ايه، عصبي هادي، بيحب القرايه، بيحب الاغاني، بيحب مش عارفاه، بيحب الفسح في المكان ذوقه كذا. ده شيء ما يخصهاش. ليه تقوليه لها؟ ايه الداعي ان انا اعرف صاحبتي او جارتي جوزي بيحب ايه او بيكره ايه الداعي؟ ليه يعني ادي فرصة. والله العظيم انا عندي واحدة في الشغل انفصلت عن زوجها بسبب جارتها، والله، وجارتها كانت يعني استغفر الله العظيم يا رب متجوزة. فليه نعمل كده؟ ليه نعمل فتور في العلاقة؟ ليه ندخل حد ما بيننا، حد تالت ما بيننا كده يتسلل ما بيننا، يلفت نظر جوزك، فبالتالي جوزك يقل اهتمامه بيكي، لان انتي ما شاء الله عليكي دايرة تنشري قدام الناس ان جوزك ده احسن راجل في الدنيا، انه مدلعك، انه بيجيب لك اللي نفسك فيه، انه ما بيسيبكيش تنامي زعلانة، انه مش عارفة بيسفرك فين، بيجيب لك هدية في ايه. ليه؟ لا يا بنات، لا. العلاقات الزوجية دي علاقات مقدسة وعلاقات ليها خصوصيتها، فما ينفعش ان احنا نخرج اسرارنا بره البيت ونرجع بعد كده نشتكي ونبكي ونولول ونقول ليه كده وليه حصل لنا كده، ده ما تمرش فيه، ده بص بره. ما انتي الخيط اللي وصله لكده. في ستات شاطرة قوي على فكرة جدا وذكية جدا وبتعرف يعني ازاي توقع اللي قدامها. ما تسمحيش لحد ان يدخل حياتك، ما تسمحيش لحد صاحبتك تخش بيتك، ممنوع. صاحبتي قابلها بره، صاحبك قابله بره. لا تدي فرصة الراجل يخش عليا ويشوف مراتك، ولا تدي فرصة لواحدة تخش عليك وتشوف جوزك. تمام؟ علاقتنا، صداقتنا، صحوبيتنا، زمالتنا بره البيت. قابل صاحبك على القهوة، اخرجوا اشربوا اي حاجة، انت صاحبتك شوفيها في كافيه، اخرجوا اقعدوا وتمشوا في اي حتة، لكن ان هي تخش بيتك نيفر، ممنوع. بيتي يخص زوجي واولادي واهلي بس، صحابي لا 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 لا. انا واحدة من الناس ما بدخلش صحابي البيت خالص، ولا حتى جيراني ما بدخلهمش البيت عندي نهائي نهائي. والله انا لما باجي اطلع الايجار للست الكبيرة ام 70 سنة ولا 75 سنة اللي فوق صاحبة البيت من على الباب، تقول لي مش قادرة، اقول لها معلش انا مستعجلة عشان نازلة اجيب حاجة، معلش عشان بنتي تحت بتعيط، بتطلع اي حجة عشان ما اخشش بيوت الناس. تمام؟ وهو ده الصح. فبلاش والله العظيم، يعني هي نصيحة بسيطة قوي، وممكن النصيحة دي اصلا تكون فايتاكي وفايتة ناس كتير، ونرجع في الاخر نعيط، ونرجع في الاخر يحصل حاجات كتير. عمالة اشوف بلاوي والله على اليوتيوب، عمالة اشوف زوج مش عارفة خانت زوجها مع اخوها، مع واحد خان مراته مع صاحبتها، وايه ده؟ هو في ايه؟ هي الساعة هتقوم ولا ايه؟ هي القيامة هتقوم ولا ايه يا ولاد؟ ليه كده؟ ايه الاستفادة؟ كلهم متجوزين، يعني سبحان الله اغلب اللي بيعملوا الحركات دي بتكون على ذمة واحد، او هو يكون على ذمة واحدة. يعني ايه ده؟ في ايه؟ الدنيا اتقلبت، الدنيا اتشقلبت. ده الجواز عفة، انا بتجوز عشان اعف نفسي عن كل حاجة ربنا سبحانه وتعالى حرمها. الجواز ده عفة، انا بتزوج وبقدم على الزواج عشان اعف نفسي عن وغض بصري عن اي حاجة حرام تغضب ربنا سبحانه وتعالى. بمعنى ان ان ده طريق الزواج، ده طريق ان انا ارضي ربنا سبحانه وتعالى.
فليه الطريق ده يبقى طريق يعني خليني بقى ايه عيني تفتح بقى على حاجات تانية؟ ما ينفعش، ما ينفعش. ما تديش فرصة لمدخل من مداخل الشيطان. ما تديش فرصة مثلا ان زوجك مثلا يجي يتكلم معاكي في حاجة فيقولك مثلا انت عملتي ايه في يومك. اوعي تحكي له عن واحدة صاحبتك بتعمل كذا مع زوجها مثلا، او مهتمية بزوجها، او جابت لزوجها هدية، او توصفيها مثلا، او توصفي صديقة ليكي، او تسيبي مثلا في تليفونك صور لاصدقائك او الكلام ده. حاجة مش تمام. تمام، كل حاجة تبقى برايفت. قلتلك افصلي باب الشقة ده، معمول يبقى ساتر ما بينك او فاصل ما بينك وبين حياتك اللي بره، تبقى مختلفة عن حياتك اللي جوه. ده حاجة، ده مكان وده مكان. فمن فضلكم، من فضلكم حافظوا على بيوتكم، حافظوا على ازواجكم. ما فيهاش حاجه. سيبك من الناس اللي بتقعد تلت وتاجن وترغي كتير كتير كده في اليوتيوب، تقولك ايه جوزك مثلا مبوز، سيبيه يتفلق وعيشي حياتك انت وبسطي نفسك. هو في حاجه اسمها كده؟ يعني في حاجه اسمها ان انا جوزي يبقى جاي من بره وجاي من شغله ومكشر شويه ومتضايق، واسيبه يبوز ويتفلق مثلا ومعبروش، وانا بقى اعيش حياتي بقى وانزل اخرج مع واحده صاحبتي ولا اقعد على النت ماسكه التليفون عماله اقلب فيه وسايباه هو متضايق؟ ايه ده؟ ده حتى الاهتمام بيبقى شيء متبادل. لما هو يشوفك بتهتمي بيه، لما يلاقيك انت بقى مخنوقه من البيت ومن الولاد ومن الكلام ده، او حاجه مزعلاك، هيجي يسالك مالك. ابسط الحاجه، مالك؟ اساليه مالك، ايه اللي مزعلك؟ في حاجه حصلت في الشغل؟ في حاجه مضايقاك؟ طيب ماشي، هو مش عايز يتكلم دلوقتي. طيب بص، انا هسيبك دلوقتي، مش هضايقك، مش هضغط عليك، انا هروح اعمل لك مثلا حاجه دافيه كده تشربها. قدمي له حاجه دافيه كده، ولما تحس انك قادر تتكلم معايا، صدقني اول واحده لازم تيجي تجري عليها هي انا. وكده بصنعة لطافة كده سكتي ولادك كده ونيميهم وهدي البيت كده سيبيه كده يعيش في جو هدوء عشان يهدى ويفصل. وبعد كده بقى قولي له مثلا تيجي تعالى نصلي كده ركعتين لله، واستهدى بالله، وحد الله، صلي على النبي، ذكريه بالله، هديه. استجاب تمام، ما استجابش خش انت صلي ركعتين وادعي ان ربنا يعني يفك ضيقته. لان في رجاله كتير ما بتعرفش تعبر يا بنات، كتير بيبقى جواهم نار قايده وما بيعرفوش يعبروا عن اللي جواهم. بيبقوا عايزين، مش كبر، هما مش عارفين يعبروا، يعني مش مسألة تكبر او عند او مثلا مش عايز يعرفك هو ماله، هو نفسه يعرفك بس مش عارف يعبر عن اللي جواه. فدايما قربي من زوجك، اسألي عليه، كلميه وديه، في نص اليوم اتصلي بيه اطمني عليه، عامل ايه، يومك كان عامل ايه، اكلت، الدنيا معاك تمام، ربنا يكرمك. ادعي له دعوتين كده في المكالمة، ربنا يصلح حالك. مثلا لو يخش عليكي بفاكهه مثلا تعيش وتجيب لنا، ربنا يخليك لينا، ربنا يسعد قلبك، ربنا يرضيك، اعمل لك شاي، اعمل لك حاجه تشربها كده. وحاولي ان انت تفهمي الولاد ان بابي لما يجي نستقبله كده بهدوء وما نعملش دوشه، عشان بابي بيبقى جاي من الشغل تعبان. الولاد على فكره مش هقولك ولادنا نصحيين، يعني ولادنا ما شاء الله بيفهموا، لما تمسكيهم وتكلميهم هيستوعبوا الكلام ده. فدايما دايما هتقولي طب انا دلوقتي لما انا بقى اقعد اساله كل شويه واقول له انت مالك ومش عارفه ايه، ما هو ساعات ما بيجيش يسالني. حبيبه قلبي، جوزك طول ما هو مزاجه حلو ودماغه مرتاحه وباله مرتاح هيريحك. طول ما هو مزاجه وحش هتبقى عيشتك سودة. فريحي جوزك هترتاحي. هنا بقى هتيجي الراحه. ما بيقوليش كلام حلو، مش طالما بيجيب لك اكلك وشربك وما بيضربكيش، ما بيمدش ايده عليكي، ما بيهنكيش قدام اهلك، دايما بيمدح فيكي قدام اهلك، بيقولك مثلا دي مريحاني، ده اكلها نفسها ما فيش زيه، ده مراتي حبيبتي ام فلانه مش عارفه ايه، خلاص احمدي ربنا. لا اصلا العاطفه ومش العاطفه مفيش وقت، يعني عاطفه ايه؟ يعني انا عارفه الناس كتير هتخش تهاجمني على فكره، بس طالما انتي جوزك مرتاح وبيجي يبتسم في وشك وبيكلمك يعني ويكلمك كويس،
اعرفي ان انت في سعادة. في ناس كتير اقسم بالله مش لاقية دخلة الراجل، دخلته كده عليها، حتى لو مكشر تبقى نفسها كده يخش عليها راجل عشان تحس بالامان، تحس بالونس، تحس ان مفيش حد هيبص لها، لان عدم وجود الراجل ده بيبقى الست مطمع لكل الناس، فريسة. فبيبقى ناس كتير مفتقدة كده، خصوصا الأرملة لما بتفقد زوجها. والله انا شفت ارامل كتير بيعيطوا بالدموع، يقولك يا ريته ما مات، يعني استغفر الله العظيم يا رب، انا كان نفسي يفضل عايش. لو اتقلع يعني، ولا يعني لا مؤاخذة يا بنات في الكلمة دي، لو قلع شبشبه وضربني بيه هبقى تحت ترابه، بس ما يمشيش ويسيبني. انا حاسة بفراغ جدا من يعني في غيابه، حاسة ان انا ناقصني حاجة كبيرة. يعني صوته اللي كان مجلجل في البيت ده، ودخلته وخرجته ومش عارفة ايه، وحسه وونسه، يعني دي نعمة والله العظيم. يعني تخيلة هي قابلة ان هي تتضرب من ايده، يعني تتضرب منه، بس يفضل معاها في حياتها. هتقولي لي ايه يا ياسمين اللي بتقولي ده اهانة؟ لا، مش حكاية اهانة، حكاية ان ربنا سبحانه وتعالى يعني وخلقنا من انفسكم ازواجا لتسكنوا اليها وجعلنا بينكم مودة ورحمة. فالجواز ده مودة ورحمة وامان، طبطبة، ثقة، كل حاجة حلوة تحت بند الجواز. اولاد، عشرة، بقيت ام، هو بقى اب، ايه الجمال ده، اللهم صل على النبي. فدايما دايما بصوا، ما تقعدوش تبصوا على نص الكوبايه الفاضي وتسيبوا نص الكوبايه المليان، لا، خليكي حياتك كلها فيها توازن، وسط، خليكي دايما وسطيه. لا كلام حلو طول الوقت هتزهقي، ولا معامله وحشه وناشفه طول الوقت برضك هتزهقي، لا، مره كده مره كده. انت ست، اخلقي انت الجو الحلو اللي يخلي زوجك مبسوط وولادك مبسوطين، واخلقي انت السعاده في بيتك. امال انت يعني ده الست دي كتلة عاطفة، يعني كتلة عاطفة كده الست، فانت مش عارفة تشغلي دماغك يعني وتخلي بيتك سعيد، يعني صعبة قوي. انا بشكركم من كل قلبي، انا اسفة على الاطالة، ولكن هو السؤال اتكرر كتير جدا، وعيب جدا لما حد يسألني سؤال وما جاوبش عليه، او ان انا يعني يفتكر ان انا مطنشاه. لا، انا جاوبت على السؤال على قدر خبرتي. ممكن يكون في حد احسن مني يقدر ان هو ينصحك احسن مني، ولكن انا جاوبت على قدر خبرتي. انا يعني مش هقولك ان انا خبيرة، ولكن هي دي يعني خبرتي. شكرا. لايك، شير وسبسكرايب لو سمحتوا، من فضلكم وصلوا الفيديو ده ل 500 لايك لو بتحبوا ياسمين، واشوفكم على خير فيديوهات حلوة كتير. مع السلامة.